أهلا بكم في قناة ميدينا سبور. لا تنسوا الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. تم الكشف قبل أيام عن أن الممثلة الإسبانية التونسية الأصل هبة عبوك توقعت الاحتفاظ بنصف أصول طليقها لاعب باريس سان جيرمان أشرف حكيمي، لكنها تلقت ضربة قوية عندما علمت حقيقة أن حكيمي لا يملك شيئا باسمه. وأكدت صحيفة ماركا فإن جناح باريس سان جيرمان ليس لديه أي شيء باسمه. وعندما ذهبت الممثلة وممثلوها القانونيون إلى المحكمة الفرنسية لطلب المبلغ الذي يرون أنه يجب أن يكون من حقها، أخبرتهم المحكمة أنه غير موجود مثل هذه الثروة، لأن أشرف حكيمي وضع جميع أمواله وممتلكاته باسم والدته منذ فترة طويلة. ووفقا لموقع اختيار الإسباني، يضاف إلى هذا التحول المفاجئ في السيناريو تصريحات والدة حكيمي في أول تعليق لها على ما أثير عن تسجيل نجلها جميع أمواله باسمها. ونقل نفس الموقع عن والدة أشرف حكيمي التي صرحت لوسائل إعلام مغربية إنه إذا اتخذ أي قرار لحماية نفسه فأنا لست على علم بذلك. وأضافت والدة حكيمي وهي تتساءل ما المشكلة إذا كانت الأخبار صحيحة، وقالت مهاجمة زوجته السابقة إذا لم يفعل ابني هذا فلن يتمكن من التخلص من تلك المرأة، في إشارة إلى هبة عبوك وتلك التقارير.